السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم في قناة متنوعة مع عزيزه. يا احلى متتبعين متتبعات، يلقاكم اخواتي الفيديو ديالي في احسن الاحوال وبصحه جيدة. اليوم اخواتي فيديو مختلف على الفيديوهات السابقة، فيديو ديال المملحات الخاصة للمناسبات والافراح. ان شاء الله باذن الله كل فرحه تدخل على كل دار ان شاء الله باذن الله. تابعوا اخواتي الفيديو حتى الاخير باش نتوما اخواتي تقدوا توجدوا مملحات ليكم ولوليداتكم ان شاء الله باذن الله بطريقة سهلة ومبسطه ان شاء الله، باشكال متنوعة اخواتي: cornet، mini tacos، mini بطبوط، ميني بيتزا et burger et chaussons. يلا اخواتي بقاو معايا باش تشوفوا المقادير. هانتوما اخواتي كنحتاجوا يعني جوج زلايف ديال mix bread، كاس ديال دقيق الذره، كاس ديال دقيق الرز، كاس ديال دقيق النشا، جوج معالق ديال زيت الزيتون، جوج معالق ديال السنيده، ومعلقة ديال الخميره والملحه وبيضه واحده. وغادي نعجنو اخواتي بالماء الدافئ. والعجين اخواتي كيكون مرخوف، يعني مثل عجين الخبز. كنفرغوا الماء يعني بالقليل بالقليل حتى نعجنوا العجين ديالنا. وماشي ضروري اخواتي انكم تعجنوا بالعجانه، يمكن لكم اخواتي تعجنوا بايديكم. حنا باش نربحوا الوقت عجننا يعني بالعجانه. كنعجنوا اخواتي حتى كنحصلوا على عجين رطب ومرخوف ولين. ها هو العجين ديالنا اخواتي. دابا كنغطيو بلاستيك الغذائي يعني السلوفان، ونخليوه اخواتي جانبا حتى يختمر. هنايا معنا في الصورة اخت حكيمة يعني كتوجد الكاطو، غادي نديرو معكم اخواتي في الفيديو القادم ان شاء الله. ودابا اخواتي الانواع ديال الدقيق اللي غنحتاجو يعني في les cornets ديالنا و mini tacos و mini chaussons، les chaussons ديالنا اللي غنحتاجو فيهم اخواتي هذا النوع ديال الدقيق فوداس والدقيق mix bread، واللي غادي نديرو فيه 3 الكيسان ديال mix، 3 الكيسان ديال فوداس وجوج كيسان ديال bread، معلقه الزبدة، بيضة واحدة، نصف كاس ديال الزيت، ومعلقة جوج معالق ديال السنيده. وغادي نخففوا الحليب ديالنا بالماء وغادي نبداو نعجنو. واللي عنده الحساسية على الحليب يعني ما غاديش يدير الحليب، غادي يعجن بالماء ويكتفي. وتما يعني تنتوما غتحصلوا على كذلك نصف يعني نفس العجين. وغادي نضيفوا اخواتي نص معلقه ديال الخل. وها هو العجين ديالنا اخواتي، ها هو القوام ديالو، كنحصلوا عليه بهذا الشكل رطب، وغادي نخدموه به اخواتي في نفس الوقت. وكنجيو دابا اخواتي اللي كنحطوا mini burger ديالنا اللي هما اختمروا. وكما قلت لكم اخواتي يعني حنا هنا مجتمعين الاخوات، كل وحده اش كدير، كل وحده اش كتوجد باش نربحوا الوقت. وكان واحد الوقت يعني واحد النهار زوين، دوزنا وقيت زوين مع بعضياتنا، كل وحده دارت اللمسة ديالها الفكرة ديالها. انا معايا الاخت خديجة، انا معايا الاخت حسنه والاخت حكيمة. دابا كنوجدوا les mini pizzas. باش ندخلوهم الفرن. الفرن يعني راه شعلناه تحت والفوق. هنايا كذلك غنوجدوا les mini بطبوط. دابا كنقطعوهم بالقطاع. هانتوما كتشوفوا معايا اخواتي يعني دهناهم بالصفر د البيض اللي درنا ليه قطرات ديال الحليب، وكنزينو بال pavot. وكيبقى لكم اخواتي الاختيار في التزيين les burgers ديالكم. وبالنسبة les mini pizzas راه تكيناهم بال fourchette، دخلناهم الفرن. دابا كتشوفوا معنا حنا كنوجدوا les mini tacos، البطبوط اخواتي اللي كنطيبوا دابا. الحشوه ها هي اخواتي اللي درنا فيها شعرية vermicelle مع المعدنوس والفلفله حارة مقصة والمعدنوس مقصص والبصل مقصص مع التوابل الملح والكركم والكمون والكزبر. وكيبقى لكم اخواتي نتوما اللي بغيتو تزيدوا في التوابل. ها هي la sauce اخواتي ديال يعني les mini pizzas. هانتوما كتشوفوا معايا في الفرن les mini burgers مع les mini pizzas. الحشوه ها هي قربت توجد، ها هي كما كتشوفوا غادي نديرو في اللي غادي نعمرو بها يعني المملحات ديالنا. دابا كنوجدوا البطبوط، ها هو تا هو مشى يوجد. دابا اخواتي هما الشرائط يعني اللي قطعنا بالقطاعه ديال الشباكيه اللي غادي نوجدوا بهم les cornets ديالنا مع الاخت حكيمة والاخت حسنه. les burgers هما وجدوه. الحشوه دابا غادي نحطو الصدر ديال الدجاج ونحطو القمرون. هانتوما كما كتشوفوا الاخوات يعني كلشي خدام، متعاونين مع بعضياتنا، دوزنا وقيت زوين مع بعضياتنا، كل وحده حطات فكرة ديالها، اللمسة ديالها. دابا الاخت حكيمة كتصايب الكاناش يعني ديال الكاطو مع la crème هولالا وال chocolat noir. هنايا كتشوفوا les cornets يعني جا الشكل ديالهم رائع اللي درناهم، دهناهم صفار البيض ودرنا ليهم السمسم جنجلان. انا نوريكم الطريقة كيفاش يعني توجدوهم. la sauce هي قريبه توجد ديال mini pizza اللي درنا لها ورقة الرند كذلك. وهنايا les crevettes اللي غادي نديرو في الحشو ديال الحشوه اللي غادي نعمرو بها كذلك المملحات ديالنا. ها هي الاخت حسنه غادي توريكم كيفاش ديروا les cornets ديالكم. هانتوما كتمشيو بشوية بشوية، دقه دقه، خطوة خطوة، وكتبقاو يعني كتقربوا الشريط مع الشريط باش ما تخليوش الفراغ بهذا الشكل. هانتوما اخواتي ان شاء الله غادي تحصلوا عليهم. هاد les cornets اخواتي راه كيتباعوا وتقدروا توجدوهم يعني بدون les cornets. غادي نديرهم معكم ان شاء الله اخواتي. هانتوما شوفوا يعني انا ما زربتش ليكم الفيديو باش يعني باش تشوفوا مزيان وتقدروا حتى نتوما تنجحوا يعني فيهم. غير ما تخليوش الفراغ وحطوا الشريط على قريب من الشريط شوية يعني في النصف الاخير ديالو. دابا اخواتي كنوجدوا les mini tacos ديالنا. ها نتوما كتشوفوا، صدقوني يا اخواتي جاو رائعين. ديك العضه ديالهم كيجيو رطبين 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 فشوشين وكيذوبوا في الفم، ما نقولش لكم. لا بالنسبة les tacos لا بالنسبة les cornets et les chaussons، بهذوك الانواع ديال الدقائق اللي حنا درنا كانت لينا يعني نتيجة ساره، صدقوني يا اخواتي. وجاو ما تقولوش يعني ديال ال sans gluten، وبالشهاده ديال الاخوات حتى هما يعني حنا تباهطنا زعما بهذا الشيء اللي صيبنا، ويعني قلنا شوفوا سبحان الله يعني جاو يعني يعني ما كناش كنتظروا انهم غادي يجيونا احسن واحسن بهكا، واني الحمد لله نجحنا وكان انجاز عظيم والحمد لله ما شاء الله. شوفوا نتوما كتشوفوا الطريقة يعني باش درنا باش يبقاو les tacos ديالنا قابطين الفورما ديالهم، باش غادي نعمروهم يعني بالحشوه. درنا فيهم الكفتة مع البصله اللي صوطينا يعني في المقله. وهنايا اخواتي les chaussons ديالنا اللي عمرناهم صدر ديال الدجاج مع شوية ديال الفرomاج. وكما قلت لكم اخواتي يعني الحشوه كتبقى اختيارية اللي موجود عندكم، تقدروا تعمروا حتى يعني بهذا بالجزر مبشور، و ديك الساعة تخلطوا مع شوية ديال الصدر ديال الدجاج، يعني باش ما بغيتو تعمروا. هنايا اخواتي les chaussons ديالنا بعد ما وجدناهم. وتكيناهم بال fourchette. كندهنوهم اخواتي بصفار البيض اللي خففناه بقطرات ديال الحليب، وغنزينوهم اخواتي كذلك حتى هما بال pavot. تقدروا ديروا السانوج، تقدروا ديروا جنجلان، اي حاجة اللي بغيتو موجودة عندكم في الدار ديروها. هنايا اخواتي كذلك الحشوه ديال القيمرون اللي غادي نعمروا بها كذلك المملحات ديالنا. دابا كذا هنايا اخواتي معنا الاخت حكيمة اللي غتعمر لينا les chaussons، غتعمر لنا les cornets ديالنا اللي دارت فيهم la sauce algérienne مع moutarde، mayonnaise و la crème المالحه، يعني راه كتباع جاهزه، حيت كاينه الكريم الحلوة وكاينه الكريم المالحه. حنا خديناها جاهزة لضيق الوقت باش نبداو نخدمو، صافي غادي نبقاش لنا الوقت، خديناها واجده. وبالنسبة les mini pizzas موجداتهم الاخت خديجة، التزيين ديالها. وبالنسبة للاخت حسنه راه هي كتوجد لينا كذلك les mini tacos. هانتوما كتشوفوا يعني راه حصلنا عليهم اخواتي رائعين، صدقوني اخواتي جاو رطبين وخفاف، وكما قلت لكم بالعضه ماشي شي حاجة غادي تعجبكم، رائعين كيذوبوا في الفم، وديك الحشوه اللي درنا شي حاجة top. كتقدوا تعمروا حتى les cornets يعني بهذا ال purée ديال البطاطا، وتزيدوا عليها ال mayonnaise وال moutarde و la sauce يعني حارة، وديروا ليها الفرماج يعني المبشور المحكوك. وحكا تمايا حتى هو في les cornets ضافت الفرماج المثلث، حتى هو ضافتو يعني مع الخليط ديال ال moutarde وال mayonnaise. هانتوما كتشوفوا الاخت حكيمة كترتب المملحات ديالنا، ها هما يا واجدين. يلا هانتوما شوفوا اخواتي، يعني حصلنا على واحد بلاطوات رائعين ديال المملحات، كان انجاز عظيم وفرحنا به مع بعضياتنا، ويعني داز واحد الوقيت زوين. حتى نتوما اخواتي اجتمعوا مع بعض الاخوات ديالكم اللي كتعرفوهم ان شاء الله، وتنتوما دوزوا وقيتات زوينين مع بعضياتكم، وكانت هذه فكرة رائعة والحمد لله. وان شاء الله اخواتي الكاطو في الفيديو القادم ان شاء الله. يلا اخواتي ضغطوا على زر الجرس حتى يصلكم كل جديد، وبارطاجيو مع الاصدقاء حتى تعم الافادة. واستودعكم اخواتي في الله، والى فيديو جديد، واستودعكم في الله، والسلام عليكم.